des expressions des sensations، تعبيرات الإحساس أو الشعور، أو ممكن نسميها exprimer des sensations، التعبير عن الإحساس أو الشعور. موضوع النهاردة سهل وبسيط جدا، ممكن نلخصه في نقطتين. النقطة هي تعبيرات الإحساس والشعور، تاني نقطة هي الملحوظة المهمة اللي ممكن تلخبطنا في الامتحان. تعال بص، أول حاجة تعبيرات الإحساس والشعور دي ممكن نقول عليها إيه؟ هي مجموعة من التعبيرات اللي إحنا بنعبر بيها عن الحاجة اللي إحنا بنشعر بيها أو إيه بنحسها، حاجة إحنا حاسينها بنشعر بيها. أنا خايف، هو يشعر بالجوع، هي تشعر بالعطش. هي تكون حرانة، لا مش هتكون، يشعر. ليه؟ درس النهاردة اسمه تعبيرات الإحساس أو الشعور. طب ايه تعبيرات الإحساس والشعور دي يا عم سعيد؟ بص، هما 6 صغيرين خالص مفهومش كلام، هنقولهم بالطريقة البسيطة وفي نفس الوقت هنغنيهم أغنية بسيطة كده، تمام؟ بص بقى، ايه هي تعبيرات الإحساس والشعور زي ما اتفقنا؟ أول حاجة avoir faim، avoir faim يشعر بالجوع. avoir soif يشعر بالعطش. avoir soif يشعر بالعطش. خد بالك الاتنين عكس بعض، يشعر بالجوع يشعر بالعطش. خد الاتنين التانيين اللي برضه يكونوا عكس بعض. avoir chaud يشعر بالحر. avoir froid يشعر بالبرد. avoir chaud يشعر بالحر. avoir froid يشعر بالبرد. في كمان اتنين، في كمان اتنين، يشعر بالخوف ويشعر بحاجة إلى، هو محتاج كذا. يشعر بالخوف avoir peur، avoir peur. طب يشعر بحاجة إلى، هو محتاج كذا، عاوز كذا. avoir besoin d'eau، avoir besoin d'eau. لو تلاحظ ان كلهم بالنسبة لتعبيرات الإحساس والشعور مرتبطين بتصريف فيرب avoir. ايه اللي جابه هنا يا عم سعيد؟ تصريف فيرب avoir دوت بمعنى يمتلك، لكن هنا لما يختلف معناه على تعبيرات الإحساس والشعور هيكون بمعنى يشعر. يشعر بالجوع، يشعر بالعطش، يشعر بالحر، وهكذا. تمام؟ تصريف فيرب avoir عشان ممكن نلعب بيها في الامتحان ويجيب لي سؤال عليه، ممكن. تعال طب بص بقى، قبل ما اصرف avoir اخد الضمائر. ماشي، je، tu، il، elle، on. je، tu، il، elle، on. أنا، أنت، هو، هي، نحن. تمام. nous نحن. vous أنتم. il آخرها اس. هم ال هن آخرها اس. في مشكلة؟ جمع مذكر إلى آخرها اس. ال آخرها اس للجمع المؤنث. اديني التصريف. حاضر. مع الجو اي، مع التي اس، مع الإل والال والأو بس اي اس بس. مع النو افون، افو. مع الفو افي، افي. مع الإل والال آخرها اس او ان تي، او ان تي، يعني او. في مشكلة؟ تعالى ناخد الملحوظة. بص للجو، جو اي حرفين متحركين، مش هيبقى اسمها جو اي. جي انا اشعر. تشويا انت تشعر. إلا، ألا، أنا هو يشعر، هي تشعر، نحن نشعر. نو، نو. خد بالك هنا بقى حاجة اسمها ليزون، ما اقولش نو افو، اقول نو زافو. ليه؟ الاس، الاس لما يجي بعديها حرف متحرك تنتج زد، او تيجي بين حرفين متحركين برضو تنتج زد. يعني ما اقولش نو افو، نو سافو، nous avons، vous avez، ils ont، elles ont. أغنيه طيب أقوله بطريقتين؟ لا، احنا قلنا الطريقة الأولانية، دي الطريقة التانية. j'ai، tu as، il a، elle a، on a، nous avons، vous avez، ils vont، ils ont، elles ont. تمام يا مسيو؟ ممكن حد يفكر ان هي ils sont أو elles sont، ده تصريف فيربات، لكن هنا sont زد. j'ai، tu as، il a، elle a، on a، nous avons، vous avez، ils ont، elles ont. ومع السلامة يا مين؟ يا افوار. ادي السؤال عليه لو جه في الامتحان مثلا ولخبطنا، ممكن يلخبطك في حاجتين: تصريف فيرب افوار او تعبيرات الاحساس او الشعور. لو انا حافظ افوار احل، لو انا حافظ تعبيرات الاحساس والشعور احل برضه ان شاء الله. بص معايا يا عم. منى نقط فا. منى نقط الحر، لا الحر كان شو، لكن ده فا العطش، غلط. فا يعني الجوع، فا الجوع. ادي الاختيارات ولا ايه ولا فا. بص لكلمة فا الجوع، يفكرك بتعبيرات الاحساس والشعور، هتبقى مين؟ فا غلط، ده ليه؟ قطر
اللي هو ايه غلط ولا افوار صح. هتبقى التعبير مين؟ افوار فا اللي هو كم مي فرير نقط صوف. اخواتي نقط صوف يشعروا بالعطش، قصده كده. اونيتي ولا سون ولا فون. بص للصوف، تعبيرات الاحساس والشعور حلو خالص. كان بتيجي مع مين؟ مع تصريف فيرب افوار. فيرب افوار مع الجمع المذكر مي فرير او ان تي، هتبقى مي فرير اون سواف، اخواتي بيشعروا بالعطش. حاجة تانية رغبتك بقى في الامتحان، تمام؟ خد بالك من الجملتين هما اللي بيكملوا بعض، يعني على اساس ديت ممكن تحل الجملة الاولانية، وعلى اساس ممكن الاولانية ممكن تحل التانية. اديني اكزامبل. حاضر ماشي. il va au restaurant، هو يذهب للمطعم. بص الجملة التانية il a نقط، هو قصده يشعر بنقط. ف ولا شو ولا فروا، هو اكيد رايح المطعم عشان ياكل، تبقى اهني واحدة ف. حلو خالص. اديني مثال تاني عشان مش فاهم. حاضر. on va à la piscine، نحن نذهب الى البسين، احنا رايحين حمام السباحة. اديني الجملة التانية. on a نحن نشعر شو الحر، فروا البرد، ولا سواف العطش، رايحين حمام السباحة عشان نعوم حرانين وكده يعني. بس هتبقى مين شو. حلو خالص. تمام ولا مش تمام؟ كمل يا عم سعيد. حاضر. ايه الملحوظه اللي انت كنت بتقول عليها بقى اللي ممكن تلخبطنا في الامتحان؟ الاسم اللي بعد افوار، الاسم اللي بيجي بعد افوار اي واحد منهم يعني من الستة لا يؤنث ولا يجمع، لا يؤنث برضه ولا يجمع. تمام مش فاهم؟ حاضر غنيها لي. الاسم اللي بعد افوار برضو لا يؤنث ولا يجمع. الاسم اللي بعد افوار لا يؤنث ولا يجمع. ازاي يعني؟ مهما كان الموصوف مؤنث مش هيتغير، جمع مش هيتغير. اديني مثال. حاضر. بص بقى. مي بارون والدي او نقط بيشعروا نقط فروا ولا فرواد. اظن طبعا عشان والدي جمع مذكر هتختار فرواد اللي فيها اس. اقول لك غلط، هتفضل زي ما هي. يشعروا بالبرد كم سلمى نقط شو. لو انا بديك شو بلخبطك في الامتحان تقول ايه؟ شو ولا شود ولا شو اخرها اس. طبعا عشان سلمى جمع مؤنث، مش جمع مؤنث، مفرد مؤنث، هتختار اللي اخرها لا، هتختار المفرد المذكر. مين هي؟ شو. تمام ولا مش تمام؟ وعلى كده ممكن نغني النقطتين اللي احنا قلناهم بكل سهوله بسرعه تاني في تلخيص. بص، ايه هي تعبيرات الاحساس والشعور؟ ممكن نلخصها بقى في نقط سهله. جعان افوار فا، عطشان افوار صوف، حران افوار شو، بردان افوار فروا. بس خايف تبقى ايه؟ افوار بير يا سعادة البيه. في حاجة ايه؟ لا افوار بزوان دو ان شاء الله. انتظروني، ولو الفيديو عجبكم دوس لايك، اعمل سبسكرايب للقناة، وشير لكل اصحابك عشان الكل يستفاد. السلام عليكم.